معاه. سبحان الله يا ربي انت اللي تعلم. كاين شي ناس نصحاهم يقولوا كيما وعدناكم المره اللي فاتت باش نديرو هذا فيديو هذا، رانا جينا رانا في الكلمه نتاعنا وحبينا كيما يقولك نديرو معاكم فيديو فيما يخص لا سيتياسيون تاع البلاد كيفاش رانا عايشين. دونك لازم تعرفوا باللي كيما يقولك لازم نهضروا على دي سوجي اللي يهمونا كاع دي زالجيريان، وماذا بينا اللي يكون عنده حاجة باش يفيدنا بها. دونك رانا ثاني حنا باش نسمعوا له، حنا رانا حبينا نوصلوا دي ميساج بالنسبة لواش رانا عايشين وين رانا ماشيين. سي بور سا لازم كيما يقولك كي نبغيو نحكو لازم نحكو من الديبي. كيما قلت لكم غادي نحكي لكم على لي تخوا جينيراسيون، ça veut dire les trois générations, première génération, deuxième génération, troisième génération. Donc البريمي جينيراسيون كيما تعرفوا كاع باش نختصروا شويه ما نطولش عليكم. لي جينيراسيون تاع الاستقلال، الله يرحم الشهداء، الناس اللي جابوا البلاد حرروا البلاد خلونا في الاعلام هذا وخلونا في البلاد هذه، بلادنا شابه وكيما على بالكم يعني ما نكروش هذا الشيء هذا. مالغري كيما يقولك الناس تروح لوروب وتعيش في اوروب وتشوف اوروب وكاع روحنا لوروب شفنا اوروب، مي الجيري كاع راهم مستعرفين باللي كيما يقولك بلاد شابه. مي لازم باش تكون شابه كيما يقولك على حساب هي ما شابه، لازم رجال ولازم ناس يوقفوا بها وينوضوا بها باش تكون البلاد هذه كيما رانا حابين. دونك قلنا بريمير جينيراسيون حررت لنا البلاد، جات دوزيام جينيراسيون اللي كيما يقولك سيرت لنا البلاد وراهي مازال تسير في البلاد جوسكا ماتنون. هيا دونك كيما يقولك حبوا كيما يقولك يتحكموا فينا ويمشونا على حساب ما يحبوه هما. حنا قلنا معليش بالك لي زاني 80 مشينا معاهم، لي زاني 90 كيما يقولك عانينا منهم، مي لي زاني 2000 جوسكا ماتنون سا سيفي كيما يقولك بزاف، باسكو راه السياسه نتاعهم و الريتم نتاعهم سا بون با كيما يقولك ماهيش حاجه اللي غادي توصل البلاد البلايص اللي رانا حابين كيما يقولك واش رانا عايشين واش رانا نشوفو الناس كاين متقدمه وكاع. دونك هذه السياسه هذه ما تغاديش تخرجنا. فيما يخص دوزيام جينيراسيون اللي كيما يقولك هي اللي راهي تسير جوسكا ماتنا في البلاد وراهي مازالت تسير في البلاد، شغل فارضه روحها على الشعب، ماشي الشعب دارها هي فارضه روحها. دونك حنا كي راهي فارضه روحها لازم لازم لا تروازيام جينيراسيون هذه هي اللي غادي ستوبي هذا الدوزيام جينيراسيون. دونك سي فيني ما بقاتش. كي قلنا بلي الجزائر عهدها جديد من بعد 1900 مرتفع، يعني لازم تفهموها هذه واش معنى 1900 مرتفع. جا الوقت اللي لا تروازيام جينيراسيون هي اللي تسير البلاد، سي فيني. بروميير جينيراسيون كيما يقولك جبنا جابت لنا الاستقلال، دوزيام حطمت البلاد، تروازيام هي توقف البلاد. باش تعرفوا بلي كاين ناس راهم يحبوا توجور يغلطوكم، باش يغلطوكم لازم يبريزونطو لكم ناس افون ما يكونوهم كيما يقول في التيران، من بعد غادي يبريزونطوهم لكم تو دوسمون بتي بتي باش من بعد نتوما يديرلك عليها بيبليسيتي، باش كيما يقولك واحد كيكون عنده منتوج لازم باش يبيعه لازم يدير بيبليسيتي. دونك هاد الناس راهم يبريبارو في ناس جوسكا ماتنون راهم يبريبارو فيهم باه من بعد ان شاء الله غادي يبريزونطوهم كوم كوا بلي هذا يديروا منا وكاع باش غدوا لي زيليكسيون اون كا او بغاو يديرو دي زيليكسيون تاع بريزيدون يكون ديجا هو يكون ديجا مبريباري من عند لي مينيستر، مبريباري من عند الدوله اللي تحكم، مبريباري من عند ليطا، مبريباري من عند كلش، باسكو تكون كاينه لا كونفيونس. دونك واش نقول لكم انايا كلش كيما يقول لك راه مكشوف. باش تجيب لي واحد انا اون دافير تبريزونتيه للشعب ودير له وزاره قدامه مجمعين وهو يدير كيما يقول لك ان ديسكور على الوزاره وهو الا ام دافير، ما هو وزير ما هو مينيستر. دونك سي كراف هذيك ماكا. قول لي دراهمه ماشي دراهمه، دراهم الشعب ودراهم الدوله، هو راه بدا يستثمر بدراهم الشعب ودراهم الدوله ماشي دراهمه. دونك هذا الانسان اللي انا نهضر عليه، دونك كاين الناس اللي يعرفوا السياسه كبار ولا يكونوا مارسين السياسه مليح بالك فهموني وعارفين ليش راني قاصد، مي اللي
اللي كاين الناس اللي ما يقدروش يفهموا الميساج هذا، باش نقول لكم ونختصر لكم فيما يخص كيما يقول لك السيناريو نتاع علي حداد. باش نجيب لكم التالي، كاين بزاف صوالح غادي نهضر لكم عليهم صراو في لي زاني 90 جوسكا من 90 جوسكا ماتنو، مي غادي نجيب لكم من جوست شرا غادي يوقع باش تكونوا على بالكم واش كاين. دونك هذا علي حداد بعد غادي نحكوا عليه مليح. عندنا مواضيع كيما يقول لك يهمونا بزاف ويهموكم باش تعرفوا بلي كاني نحكي مانيش نحكي غير هاك. دونك هذا علي حداد ولا يتبريباري فيه ماناش عارفين على ما يتبريبارو فيه. كيما يقول لك سي ان مدافع، حنا ما خصناش واحد مدافع، خصناش واحد يجينا بدراهمو يمشينا بدراهمو. الحمد لله عندنا دراهمنا، عندنا رزقنا، عندنا البترول تاعنا، عندنا كيما يقول لك بزاف، عندنا ديريشاج بزاف في البلاد. ما خصناش واحد عنده دراهم. واش نديرو بيه كي عنده دراهم؟ ولا دراهمنا يتحكم لنا فيهم كيما يتحكموا فينا هما، يديروا لنا نوت فيرسيون. صوت دراهمنا داوهم عطاهم لواحد وبيجي هو يعاوننا بدراهمنا. صافي دير نتايا تعطي لواحد دراهم وهو يجي يعاونك بدراهمك كيما هاكا. هادي واش كيحب يغلطونا في بزاف صوالح. دونك حنا كيفاش ماناش فاهمين. دونك هذا علي حداد الدراهم هادو زعما هادي كي راهم يقولوا عليه اون دافير. الدراهم منين جابهم؟ حوس نعرف منين جاب الدراهم هادو، كي جات هاد الدراهم هادي، كيفاش تولى اون دافير وكيفاش راه يدير دي زيزين وكيفاش راه يدير هاد الصوالح منين جاو. دونك لازم تعرفوا بلي هاد الناس توجور كيما يقول لك هي في الحقيقه. دونك هذا باش تولي نتايا اون دافير يجيو وزاره نتاع البلاد اللي راهم يديروا في البلاد يقعدوا يسمعوا له، سي غراف ماشي ساهله. هادي ما صراتش في اي دوله، ما صراتش. حنا عندنا في البلاد صرات. كيفاش تبريبارونا في واحد زعما الدراع توما تعاودوا تقولوا لنا واحد. حنا ما الشعب هذا سيفيني، الشعب هذا جا الوقت اللي كيما يقول لك لازم يدير ان سيتياسيون نروحو ويدير ان بريزيدون نروحو. دونك لازم تعرفوا بلي جا الوقت اللي الشعب هو اللي يختار شكون هو اللي ديريجيه. نتوما تنجموا كيما يقول لك حنا ما غاديش نحاسبوا حتى واحد. حنا دونك حنايا نتوما كيما يقول لك ما نقدروش نحاسبوكم باسكو ما عندناش باش نحاسبوكم، خاطر باش بعد ما نحاسبوكم. دونك حنايا في البلاد حقيقة لا جوستيس ما كاش. دونك ما كاش لا جوستيس، ما نحاسبوكمش باسكو لا جوستيس تاعكم ما نعطيكوش نحاسبوكم بها. حنا واش نقول لكم اخرونا من الطريق، خلونا كيما يقول لك نسيروا بلادنا كيما نعرفوا كيما رانا حابين، ما تريوش علينا وما تخموش علينا. دونك حنا رانا كبار ونخمو على روحنا، وان شاء الله بربي لا تروازيام جينيراسيون هادي هي اللي تفوت في البلاد. وراني بزاف نحوس نبازي عليهم هما بزاف باسكو راني عندي كيما يقول لك امل كيما يقولوا، وعندي بزاف صوالح من جيت لا تروازيام جينيراسيون هادي كيما يقول لك عندها قلبها حار على البلاد هادي، وراهم يحبوا يسقدوا بلادهم باسكو ديكوفراو لوروب وديكوفراو لو موند بلي ما دوم لك غير ارضك وبلادك. راحوا مشاو شافوا داروا. بالك كنتو تغلطوا الناس في لي زاني 80 كانت الميغراسيون، الناس تروح منها تخدم دير صوالح. مي دركا لا بقات صوالح يفو بلادك ملي نخدم بلادك نجمو نخدمو بلادنا ونرجعوها خير من الأوروب. ماشي حاجة صعيبة، مي يخلونا نخدمو واش رانا حابين نخدمو سيتو. بون شنو نقولكم خوتي، نخليكم لابروش ان شاء الله نزيدو نكملو واش كاين. وكاين مواضيع اللي بزاف غادي نحكو عليهم شابين يهمونا. دونك المرة الجاية ان شاء الله نخليكم. السلام عليكم، تشاو. سبحان الله يا الخير